السلام عليكم ومرحبا بكم في الفيديو رقم 14 من دروس الشيمي اورغانيك. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا على الفيديو رقم 13. في الفيديو رقم 13 هدنا على دو لو بلون هاد الايزومير وطرقنا الايزومير كونستيتيون لا شيم والفونكسيون والبوزيسيون. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نطرقوا دون ليسباس بالضبط في ستيريوشيمي. دونك لي ستيريوشيمي ولا ستيريو ايزومير. دونك عندنا لا ستيريوشيمي ولا لا ستيريو ايزومير. عندنا introduction d'emploi pour mieux développer plan insuffisant pour expliquer quelques faits expérimentaux تلك. هنا شنو بغي نقول لك؟ هنا قال لك التقديم هذا لا يزال استخدام الصيغه المطوره المسطحه غير كافيه لتفسير اي منها حقائق تجريبيه ولا علميه. دونك عندنا العرضه الاولى لابسونس دي ايزومير بور سيغتان كومبوزي. هنا بغي يقول لك عدم وجود ايزوميرات لبعض المركبات. بعض المركبات ما عندهاش لي زومير. ثانيا division de plan de polarisation dans la lumière polarisée par un certain nombre de composés organiques. هنا بغي يقول لك ان انحراف المستويات الاستقطابيه. كما نقولوا بعض المركبات عندها دوك المركبات كينحرفوا منحرفين ديال المستوى ديالها. pour expliquer cette fait on a introduit سنة 1874 تم تفسير هذه الحقائق ديال هاد لي زوميرات. تم التفسير ديالها سنة 1874 اللي هي بوتيس دو كربون تترادريك. هنايا عندنا التقديم الفرضيه ديال هاد السنه هذه. تقدم واحد الفرضيه ديال الكربون رباعي السطح اللي هو تترا هي رباعي qui implique que les molécules doivent être représentées dans un espace à 3 dimensions. هنا بغي يقول لك وهذا يعني انه يجب تمثيل الجزيئات في المسافه عند الابعاد ديالها. كيتم تعريف الكيميائي الفرعيه على انها 3 دراسات avec 3 dimensions. La stéréochimie se définit comme l'étude de l'arrangement dans l'espace des atomes d'une molécule et des propriétés qui dépendent. عندنا هذاك الاتوم الى عقلتو في الاس 1 الاتوميستيك. هذا هو الاتوم ديال الاتوميستيك. المهم هنا شنو بغي يقول لك؟ هاد الدراسات ترتيب في المساحات الذريه الجزئيه. اش اللي بغي يقول لك؟ المهم عندنا هنايا ثانيا كونفينسيون بور لا ريبريزونطاسيون دان موليكول. اولا عندنا اون برسبكتيف هي كرام، هي التمثيل ديال الكرام. exemple la molécule de CH4 puis se représentant par X égale à Y égale à W égale à Z égale à H. هنا شنو بغا يقول لنا؟ قصو شويه من هادي. هنا عندنا هادو غادي نحاول نشرحهم لكم مزيان. هنا عندنا هاد الدولاب بلون على المستوى كما نقولوا. كتكون تشاهدني دابا الفيديو تشاهدوا على الهاتف ديالك شي حاجه على المستوى ديال الهاتف. عندنا هذا الخط هذا تيكون على مستوى الهاتف وهذا على مستوى الهاتف. عندنا اون افون هو امامي. غادي يكون عندي دبليو هادي هادي كي هادي دبليو غتكون تقريبا كما نقولوا تكون اون فاس خارجه من الشاشه ديال الهاتف ديالك ولا خارجه من الشاشه ديال الحاسوب. اون اغيير غتكون داخل ديال الهاتف ورا الظهر ديال الهاتف. هذيك الزد غتكون ورا الهاتف ديالك ولا ورا البيسي ديالك. اوكي كما نقولوا ديكم ديكالين مفرقين. هذيك دبليو غتكون خارجه عندك وهذيك الزد تكون داخل
تكون داخله مليح، ويكون هذيك اكس و ايغري يكونوا على المستوى ديال الهاتف. وداكشي اللي كاين هنايا هو المهم هذا كيكون اون افون امامي، وهذا كيكون الزيت خلفي، وهذا كيكون دور المستوى. دونك عندنا هاد البروجيكسيون سولون نيومان. Donc, c'est la projection d'une molécule dans un plan selon l'axe d'un liaison carbone-carbone. Par exemple, présent CH2 H6 on écrit CH3 CH3. اوكي هنا قال لك هذا نيومان هذا هو اسقاط الجزء في المستوى. على سبيل المثال هذاك الكربون كربون على طور المحور الرابط CH3 CH3، واكتب C2H6 على المثال. غادي يكون عمودي على ها هو لا ليزون كربون 1 كربون 2 اي بلاس prépendiculairement au plan de la feuille. On la représente par un cercle. هنا بغا يقول لك ان هذيك الكربون كربون 1 كربون 2 يتم وضع الاتصال المستوى الورقي لدينا يمثل بدورة. غادي نوضح هادشي في المثال اللي من بعد. Les liaisons abouissent à l'atome le plus proche de l'observateur الملاحظ se dirigeant alors selon des directions radiales d'un cercle faisant des angles mutuels de 120 degrés. هنا شنو بغا يقول لنا؟ بغا يقول لنا الذين يمثل بدورة كنشوف ديك الذرة الأقرب إلى تم تحرك المراقب في اتجاه الشعاعي. داك المراقب كيقبض داك الشعاع داك المركز وكيبقى يدور معاه لعمل دائرة زاويتها 120 درجة. لا ليزون قلنا l'observateur sont également disposition dans des directions radicales mais c'est arrêté sur le cercle. هنا بغا يقول لك هذا السند المؤدي الى متبادل الذرات ما تكون من عن المراقبة ايضا كيكون مرتبط بواحد الاتجاهين ديريكسيون، وكيتم داك الشعاع لكنه تم التوقيف ديالو عند الدائره. تيكون كما نقول لك الشعاع كيبقى تما يدور على ديك الدائره 120 كيبقى يدور تما داك الشعاع. هادشي اللي بغا يوضح هنايا. شوفوا ليكزومبل غادي يوضح لنا الامور. هادشي اللي قلنا غادي نطبقوه هنايا. دونك غادي يكون عندنا هذا هو لوبسيرفاتور نيومان الملاحظ. دونك هذا غادي يكون عندنا هو كرام وهذا هو نيومان. عقلوا عليه مزيان، هذا نيومان وهذا كرام. يلا فورم ديالو صافي. دونك غادي يكون عندنا الملاحظ غادي يكون واقف هنايا، وهذا هو الملاحظ اللي مثل بهذا التمثيل هذا. غادي يكون يشوف لينا هنايا في هذا المركز هذا. اليدين دياله غادي يكون بحال هكا، غادي يكون ضغوط هنايا والكوش هنايا. اوكي كما نقولوا اليد اليمنى من هنايا جهتنا واليد اليسرى من لهيه صافي. دونك عندنا هنايا ديكالي باش عرفناها ديكالي غادي نوضحها هنايا. باش عرفناها ديكالي غادي نشوفوا هذا التمثيل هذا كيكون ديكالي، ما كيكونش في اتجاه واحد، كيكون ديكالي. كنقولوا غادي يكون عندنا واحد الكونفيغماسيون ولا واحد نيومان غادي يكون حتى هو ديكالي. اوكي في الديكالي المهم كنمثلوا الكربون الاول كنمثلوا بواحد النقطه، والكربون الزوج غادي نمثلوه بدائره. المهم غنشوف الكربون الاول غادي يكون عندنا في الاكس الفوق غادي يكون عندنا واحد الاش، هو هذا هو واحد الاش. دونك غادي يكون عندنا واحد الكوش غادي يكون هو داك الاش. دونك غادي تكون عندنا في الاتجاه ديال الكوش ديالنا حنايا، في الاتجاه ديال الكوش ديالنا غتكون عندنا واحد الاش حتى حنايا، ها هي واحد الاش في الاتجاه الاخر. في الكربون رقم 2 غادي نمثلوه بدائره اللي هو هذا كربون رقم 2.
غادي يكون مدرجو هاد الكربون الاول هذا غادي يكون مدرجه لوبسيرفا داك الكربون رقم واحد، غادي يكون مدرج لينا الرؤيه على الاوبسيرفاتور بالنسبه للكربون رقم زوج. دونك غادي عليها كنمثلوه بدائره. دونك هاد الاش هادي غادي تجي اون فاس معها لحقاش راه مدرج ليها لينا، غادي تجي اون فاس معها تعطينا واحد الاش هنايا. دونك لوبسيرفاتور غادي تجي لينا هاد الاش اللي بالاسود غادي تجينا في اليد ديال اليمنى ديالو. دونك الا غادي تجي في اليد اليمنى غادي نعطيوها حتى حنا في اليد اليمنى ديالنا ملي كنكونوا نشوفوا. والاتجاه الاخر غادي تكون عندنا واحد الاش في الضغواط. اوكي نتمنى تكون واضحه. هي هذا الشكل هو هذا. انا نشوفوا الكران الثانيه. هاد الكران مره اخرى غادي تكون عندنا اكليبسي، غادي تكون ديكالات، تكون اكليبسي تكون في الاتجاه واحد، غادي يكون في اتجاه واحد. دونك الملاحظ غادي يكون عندنا هنايا في هذا الاتجاه هذا غادي يكون يشوف لنا هذا الكربون رقم واحد وهذا الكربون رقم زوج. دونك الملاحظ غادي يكون عنده اليد اللي من هنايا غتكون هاد اليد ضغواط وهاد اليد غوش. دونك غادي نمثلو الكربون الاول بواحد النقطه. الملاحظ غادي يكون عنده هاد الاش اللي بالاسود غتكون من خارجه لينا من الهاتف ديالنا ولا من الحاسوب ديالنا. دونك غتجي في اليد اليمنى، حتى حنا غادي نحاولوا نرسموها في اليد اليمنى. ها واحد الاش. وقبل غتكون عندنا هذه هي كما نقولوا داك الفرع ديال اللي كيكون دو لو بلون. ها هو واحد الاش هنايا. دونك هاد الاش اللي بقات لينا بخطوط متقطعه تكون في اليد اليسرى ديالو، حتى حنا غادي نمثلوها في اليد اليسرى. غادي نحاولوا نديروا الكربون رقم زوج نمثلوه بدائره بحال هكذا. دونك هاد الاش هادي راه غادي يجي في نفس الاتجاه ولا في نفس المستوى ديال الاش الاولى. دونك غادي تكون عندنا بحال هاد الشكل هذا، غتكون عندنا واحد الاش هنايا. دونك هاد الاش هادي غادي تكون خارجه لينا من الهاتف ديالنا. دونك غادي تكون في الاتجاه ديال اليمنى. دونك غادي تجينا هاد الاش هنايا. وفي الاتجاه ديال الكوش غتكون عندنا ديك المتقطع، الخطوط المتقطعه هي هذه، تكون عندنا واحد الاش هنايا. دونك الفرق ما بين الديكالي وديكليبسي هو هذا. في الديكالي كيكون عندنا مديكالي ما كيكونش في الاتجاه، واكليبسي كيكون في نفس الاتجاه هذا كما نقولوا دو لو بلون. و اغيغ و افون كيكونوا في اتجاهات واحده اخرى، كيكونوا مختلفين صافي. دونك هذا كيتسمى لينا بكران، وهذا كيتسمى لنا بنيومان. هذا لا فورم ديال نيومان وهذه لا فورم ديال كرام. دونك في ليكزامان تسمع كرام ولا تسمع نيومان خصو يكون عندك هاد الاشكال هادو.